في مخازن أرضية تحت الجبل، مخازن أرضية تحت الجبل، مخازن أرضية تحت الجبل، مخازن معسكر سراراب تحت الجبل. للتوثيق وللتاريخ، كلها ذخائر خاصة بالدعم السريع تركوها وولوا هاربين تحت الجبل، مخازن أرضية تحت الجبل، جبل سراراب. جبل سركاب مخازن بعد ما تم تدميرهم وودوا هاربين. يا زول الحاجة دي ما بتتخيل ذات هوي، دي ما عندها حد. كده ذاتها ما لها حد، ما لها حد داخل في ملجأ تحت جبل سركاب. مخزن عملاق، مخزن كبير جدا جدا، آلاف مؤلفة من الذخائر والدانات. ألو؟ أنت امسك السي في.